سمعوا ان ديبوتي كيفاش دافع بشراسه على الناس اللي ما عندهمش الوراق وقال لهم خص يصيبوا لهم الوراق في لاسومبلي ناسيونال. المهم خليكم تسمعوا ونرجع لكم. Je vais insister sur deux points. D'abord, je vous invite tous ici dans un rayon de 500 mètres autour de l'Assemblée nationale, pas besoin d'aller très loin, d'aller frapper à la porte de tous les restaurants et d'aller voir ce qui se passe dans les arrière-cuisines. Et vous vous rendrez compte que dans ce pays, en France aujourd'hui, et par la même occasion, quand vous serez dans la rue, vous allez regarder qui travaille dans les tranchées, qui grimpe sur les échafaudages. Et vous vous apercevrez que dans ce pays aujourd'hui, même au cœur de la capitale, même dans le 7e arrondissement, il n'y a rien qui se fait d'utile, rien qui se fait sans beaucoup de travailleurs étrangers en situation irrégulière. Parce que le patronat en abuse et en use, et que pendant le Covid, pendant que vous étiez tous renfermés dans vos appartements, qui allait ouvrir les magasins, qui allait livrer les marchandises? C'était qui est mort du Covid sans protection? C'était les salariés sans papier. Alors je vous le dis, s'il y a une urgence aujourd'hui dans ce pays, c'est que tous ceux qui travaillent, qui par leur sueur font fonctionner ce pays, ils doivent être régularisés. كما سمعتوا لهذا السيد المحترم اللي سميتو ستيفان بو اللي كاين في بارتي كومونيست ديال لا سان سانوني اللي كيدافع بشراسه وقال لهم خرجوا غير 500 متر على هنا على لاسومبلي ناسيونال وسط باري. سيروا لي ريستورون تلقاو الناس اللي ما عندهمش الوراق هما اللي خدامين، لي طرافو بوبليك هما اللي خدامين، بوندون الكوفيد هما اللي خدامين. المهم دافع عليهم بواحد الشراسه ونتمنى هادشي كونتيني بحال هكا، حيت فاش كيخرجوا الناس كيدافعوا عليهم بحال هكا وكيعطيو الصوره الحقيقيه للناس اللي ما عندهمش الوراق، الناس اللي كيضربوا تماره، الناس اللي كيخدموا. راه ما كاينينش الناس اللي ديلانكون، ما كاينينش غير الناس اللي كيديروا المشاكلات. سي فري كاين هذوك الناس ديك الفئه اللي كتخسر الصوره على الناس اللي ما عندهمش الوراق فيما كانوا. لهذا الناس اللي ما عندهمش الوراق حتى هما الله يجزيكم بخير، دوك اللي كيديروا المشاكلات. راه جيتوا لاوروبا باش تخدموا، جيتوا باش تحسنوا الوضعيه ديالكم، ما جيتوش لهنايا باش ديروا المشاكلات، ما جيتوش لهنايا باش تشوهوا خوتكم واخرين الناس اللي ما عندهمش الوراق وتشوهوا حتى دوك اللي عندهم الوراق. كيقول لك هذاك عربي ولا هنا ولا هنا. راه الاخوان الناس اللي جا لاوروبا جيتي بواحد العقليه باش تبدل الحاله ديالك اللي كنتي فيها، الوضعيه ديالك، ماشي جيتي لهنايا دير المشاكلات ودير بزاف ديال الحوايج. هذه رساله لكم نتمنى توصلكم. المهم هادشي نتمنى يكون توني بحال هكا، الناس يدافعوا على الناس اللي ما عندهمش الوراق، والله يسهل على اي واحد ان شاء الله.